السلام عليكم متتبعي قناة أمي شانيل. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الوصفة رائعة اللي طبيعية وكتصلح للكراش اللي كيكونوا عندنا يعني في الصدر. يعني بالنسبة للدراري الصغار اللي ما كيعرفوش انهم يخرجوا هاد الكراش هادو، فبالنسبة للوصفة كنحتاجو حامضة، كنحتاجو سكينجبير طري يعني طريف صغير، كنحتاجو البصله نص بصله اولا بصله صغيره، كنحتاجو اللفت الابيض، كنحتاجو الثومه، وكنحتاجو سنيده. فغادي ناخدو قرعه اللي غادي تكون ديال الزاج بحال هاد الشكل هذا، يعني تكون معقمه، باش غادي نديرو فيها هاد المكونات اللي هي بسيطه وطبيعيه ومفيده جدا. فغادي نبداو وغادي نقطعوا اللفت، يمكن لينا نقطعوه طريفات صغار ويمكن لكم تحكوه يعني اللي بغيتو. فهاد الوصفه هادي كتقضي على هادوك لي كراش اللي كيكونوا في الصدر ديال الانسان. فبالنسبه للدراري الصغار يعني قل من سنه كديروا لهم سكر سنيده، والفوق السنه يمكن لكم ديروا لهم حتى العسل الحره، يعني حتى سنيده يعني مزيان في هذه الوصفه هذه. ولكن الا كان يعني العسل الحر حتى هو من الاحسن، فكتساعد الدراري الصغار على انهم يخرجوا دوك لي كراش اللي كيكونوا في الصدر. بالنسبه للناس اللي كيديو وليداتهم يديروا الترويض، فهنايا غادي نقطع الثومه على جوج باش داك الماء اللي كيكون في الثومه يعني باش يتخلطوا هاد جميع العناصر مزيان. كنقطعوا البصله على هاد الشكل هذا، يعني الا كانت البصله كبيره كديروا غير نص يس، كانت صغيره كديروا وحده صغيره. ف غادي ندير كذلك سكينجبير طري، و حتى الحامضه غادي نقطعها قطع صغيره، على هذا الشكل هذا مربعات طريفات صغار، عفوا كنقطعوها طريفات صغار، وكنزيدو سنيده يعني حتى كنحسوا بداك المكونات ديالنا، يعني كنديروهم بسنيده مزيان باش من بعد كيولي لنا بحال واحد السيرو اللي كنعطيوه لوليداتنا. يعني واحد المعلقه صغيره كنعطيوها لهم في الصباح، وبالليل كنعطيوهم عاوتاني معلقه صغيره يعني فاش يبغيو ينعسوا. فهاد الوصفه مهمه ومفيده بزاف. فالبنات يعني هاد الوصفه هذه يعني ما يمكن لكمش تستعملوها داك النهار، غادي تخليوها واحد 4 ايام اولا 5 ايام على ما تشوفوا الخليط ديالنا ولا بحال واحد السيرو اللي غادي يصلح لنا باش غادي نعطيوه لوليداتنا. هانتوما انا كنخلط جميع العناصر هكا مزيان، ومره تبداو تخلطوا مزيان باش كيدوب لينا داك السكر وداك البصله كتطلق الماء ديالها، يعني جميع العناصر او المكونات اللي دايرين كيطلقوا الماء. وغادي تشوفوا معايا الشكل النهائي. هانتوما كتشوفوا هنايا، هانتوما ولا بحال واحد السيرو اللي غادي نعطيه لوليداتي في الليل، معلقه يعني فاش يجيو ينعسوا، ومعلقه في الصباح منين ينوضوا. فهاد الوصفه رائعه، كنتمنى البنات انها تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم تجربوها، وان شاء الله من المزيد من الوصفات.